السلام عليكم les amis، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم ارخص فندق في الدار البيضاء، فندق كوسموس اللي كيتواجد في شارع محمد الخامس. الفندق كيتواجد في اقرب مناطق ال centre-ville، محطة ترامواي، بصراحة ومناطق امنه. فالناس اللي باغا تجي تدوز يومين في الدار البيضاء، ففندق ثمن زوين وفيه فين جلس، فهمتي؟ فندق فيه لشخص واحد او لشخصين او لثلاث اشخاص. صراحة كيتميز بواحد الطراز معماري مغربي، فيه الدوش، فيه الويفي، في تلفازه، وبثمن مناسب ابتداء من 250 درهم. كيتواجد شارع محمد الخامس، قريب لك اي حاجه، مركوب، بغيت تمشي للبحر، عين دياب مثلا، جيتي بغيت تفوج في مدينة الدار البيضاء، في هذا الفندق راه موالم ليك بثمن اقتصادي. قريب لكازا فواياجور، تمشي على رجليك، فهمتي؟ كيتواجد في منطقة امنه صراحه، شارع محمد الخامس. ففندق كنتمنى اللي جاو بغا ارخص فندق فكنصحوا بهذا. وهذا chambre ديال ثلاثة ديال les personnes، فيه دوش، فيه ويفي، تلفازه صراحه، واقرب بلاصة لل centre-ville. يعني الناس اللي جيتو بغيتو ترتاحوا في مدينة الدار البيضاء فكنصحك بهذا، فغادي يخليك قريب كازا فواياجور، كنتي غتسافر كنتي غادي، فكنصحكم بهذا الفندق هذا، ثمن اقتصادي. وهذا chambre ديال deux personnes، تا هو نقي كما العاده، الويفي، تلفازه، دوش، فهمتي؟ المهم اخوان، اللي بغى يمشي للدار البيضاء وبغى ارخص فنادق يكتب لي في commentaire، غادي نحاول نصيفط ليه ارخص الفنادق، فهمتي؟ وحاولوا تبارطاجيو الفيديو باش نبقى نجيب لكم دائما الجديد. اللهم يسر. بارطاجيو، خلي الفيديو عندك، اللي تيجي الدار البيضاء مرحبا بك.